سؤال بنتسأله كتير من طلاب الثانوية العامة، أنام كام ساعة علشان أحقق الهدف اللي أنا عايزه؟ الإجابة على السؤال ده هو أول حاجة إن عدد ساعات النوم بتختلف من شخص لشخص، يعني من جسم لجسم، جسم بيحتاج عدد ساعات معين، جسم محتاج أكتر، جسم محتاج أقل. دي النقطة الأولانية للإجابة. النقطة التانية إن الشخص الواحد عدد ساعات نومه بتختلف من يوم ليوم على حسب مجهوده الذهني وعلى حسب مجهوده العضلي. يعني إيه؟ يعني إن بذل مجهود عضلي كتير بيحتاج إن هو يريح عضلاته أكتر فترة ممكنة، فممكن عدد ساعاته تكتر في يوم وتقل في يوم على حسب المجهود العضلي اللي هو عمله. أما المجهود الذهني، طالب مثلًا اشتغل على مسائل رياضية كتير أو احفظ كتير أو بيركّز في مسألة مثلًا بيفهمها أو أمور بيفهمها في مادة معيّنة، فيبدأ إن هو بذل مجهود ذهني كتير، فيحتاج ينام عدد ساعات معيّنة عشان دماغه بتحتاج النوم ده إنه يرستق المعلومات اللي موجودة عنده. ويركّز في اليوم التاني، يعني النوم هيخلّيه يرستق المعلومات بتاع اليوم اللي فات، يجهّز دماغه لليوم اللي جاي. وهنا في مقولة مهمة جدًا، من لم يتقن فن الراحة لا يتقن فن التعب. يعني إنك أنت مش عارف تريّح جسمك وتريّح مخّك، مش بتعرف تريّحهم، هم مش هيقدروا يبذلوا معاك مجهود تاني يوم. فبالتالي نام عشان ترستق اللي فات وتجهز للي جاي. آخر ملحوظة، إنك أنت المفروض تنام بدري وتصحى بدري، يعني لو هتنام مثلًا على الساعة 22:00 لمّا تاخد 8 ساعات ودي عدد ساعات يعني كافية كويس جدًا، هتصحى مثلًا على الساعة 6:00. الساعة 6:00 ده بالنسبة لك حلو جميل جدًا. طب أنت جيت في يوم وبدأت 10 وصحيت مثلًا على الساعة 4:00 حلو جدًا. يعني أنت لو اشتغلت من 4:00 لغاية مثلًا الساعة 8:00 هتلاقي معاك 4 ساعات اشتغلت عليهم، فتلاقي نفسك الساعة 8:00 بذلت مجهود كويس جدًا وعملت إنجاز رهيب جدًا والناس لسه بتصحى من النوم. فإذا النوم بدري والصحيان بدري بيحفّزوا الشخص إنه يعمل إنجازات كتيرة جدًا في يوم واحد. أتمنى يكون الإجابة وصلت. عدد الساعات بتختلف من شخص لشخص ومن يوم ليوم، ولازم تريّح جسمك عشان تقوم تبذل مجهود أكتر وأكتر، ونام بدري واصحى بدري عشان هو ده اللي بيعمله معظم الناس الناجحين. سلام.